هيا اليوم نبداو البوراك تاع مازن اخويا في ولاية بسكرة. يا خويا يا خويا، بوراك بعد بطاطا مخدومة بالكركم يا خويا يا خويا يا خويا، والزعفران يا خويا، هريسة. هذه حتى الهريسة مداوية. صوص خدمها انا. ربي يبارك هذه يا. Oui. شوية بصلة، ربي يبارك اخويا، معدنوس، يبا يبا زيتون يا خويا. ودي وشي هذا؟ هذا poulet. Poulet، يا حتى ال poulet مداوي يا خويا عند مازن. هذا poulet. حاجة تعجبني فيك نظافة اخويا. نعم إيه. ما شاء الله، فرماج، ربي يبارك اخويا الفرامج. يبارك فيك. وجماعة تبداو تقولون les gants منا، راهم هو منظف يديه بعد. نعم. سيد صلاي وضاي و les gants راهم.